السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. في بداية نرحب بشاعرنا الكبير الشاعر أحمد بوزيان الذي جاءنا من ولاية سيارت، فأهلا وسهلا ومرحبا بك سيدي معنا. تعرفون أني أحترف الكتابة في الشعر الغزلي، يقولون لي دائما لما الشاعر محمد صفاح يكتب الغزل لي جواب واحد وفريد، أقول أكتب الغزل لكوني شاب وقاسم ألم الشباب. قصيدتي الأولى بعنوان قصيدتين صغيرتين، القصيدة الأولى بعنوان أزقة الخوف. تاهت أشعاري وصرت وحيدة، أضمد جرحا ظل شريدا، يحن إلي الهديل وأبكي لأن الحمام طار بعيدا. قال الهوى جراحي اشتكت، قلت غيرها لن أكون سعيدا. صدرها مهد لمواجعي، أراه وطنا آمنا ونشيدا. بوحي لا تكتمي ألمي، فكل القصائد كانت بريدا. اسأليه حين عانقتني وابتسمت وخنجر الغدر زهق الوريدا. اسأليه حين عانقتني وابتسمت وخنجر الغدر زهق الوريدا. فما كان لموتي دم غير أصوات تنادي راح شهيدا. فيا أيها المصلون هذا جسدي، فتيمموا لنقيم فجرا جديدا. وامنحوها قميصي هدية حتى أكون للعاشقين مطرا صهيدا. ويتعبني حين تصرخ العذراء ويهزمني الليل يحولني قصيدا. قصيدة ثانية بعنوان عتاب بلا جواب. أقول أي يوم ولدت فيه يا حبيبتي، أي لغة تتكلمينها فهي لغتي، أي طريق تسلكين تجدين خطوتي. لو كنت قمرا لكنت لك سفيرا، لو كنت مطرا فودقك يزيدني تطهيرا. الكلمة لك فما قولك، تائه أنا مقيد أنا. أودحتني بحر النسيان، لمسات يديك تفكرني، تهديني زهور عشق بعده هيام. صعب علي أخذ القرار. فراقك جنة حبك نار، ما أنا بأبي نواس ولا نزار. صعب علي الخيار. أنت من صيرت حبي أحزانا، أحببتك رغم عتابك لي بهتانا. اسمي قد ينسى لكن كرامتي لن تهانا، ما عدت مجنون هواك عطشانا. لك الأمان من شعري، من سنوات عمري على جمرات تنخر صدري. سأبيع الغالي بالرخيص وبعدها لن أشتري. سامحيني زلة حب سقطت على دفتري، سامحيني. شكرا.